انت تصلي له لا بدون الشهادة جاوب. لا لا لا، ما بدي اقول لك، الله انا بدي اوصل لك، بس اسمحني يا احمد. انت هسا تصلي له لا استاذنا هسا يزيد. انتوا هسا احنا بدنا نيجي ناخذ من النبي محمد، صح؟ الصلاة مزبوط؟ صح؟ حبيبي حبيبي خليك استاذ معي يزيد لا اوضح لك توضح استاذ، الفكرة. جاوب هل انت تصلي له لا؟ على فكرة دير بالك احمد، انت شو بدك اياني؟ شو بدك اياني احكي لك؟ يعني سؤال صعب انت عليك كيف هذا؟ انت ما تعلمت تصلي الصلاة يا فرائض احمد؟ استاذ لو صليهن. انت تفهم الكلام لو لا استاذ يزيد؟ استاذ يزيد الغالي، مع احترامنا لك لكنك انت صفصط وتغالط فجاوبنا هل تصلي او لا؟ شوف، الصلاة احنا بدنا ناخذها من سنة الرسول زي ما بتتكلموا انتوا، صح؟ كيفية الصلاة وعدد الركعات، اعطيني اياها من لسان النبي، مش موجودة. احسنت. هسه الان رجعت لسنة النبي. قبل لا، ما هي قليل مش قلت هاي موجودة. الكتب كلها ما هي ما حتى اشتريها حتى لا لا بفرنك حتى اوريك انه الصلاة اللي بتصلوها انتوا مش موجودة في السنة كمان. بدون انشاءات. الان انت تقول على سنة النبي وانت تقول ما انا هي اخذ مش الصلاة. موجودة، ما هي مش انت موجودة. تصلي لو لا؟ اذا انا من ايش بدي جاوبنا اصلي؟ استاذ اذا لو تخاف. انا كيف بصلي؟ انا هي الصلة لا بيني انت وبين تصلي ربي. لو لا؟ بصلي، هي صلة بيني وبين ربي. حياك الله استاذ العراقي. تصلي. طبعا صلة بيني وبين ربي، شو اعوذ بالله انكر الصلاة؟ مستحيل انكر الصلاة. احسنت استاذ. الان الصلاة هاي يعني الفرائض هل تصليها استاذ يزيد؟ شو الفرائض اللي بتتكلم عنها؟ يعني فرائض؟ يعني اهم شيء لا تكذب ولا تراوغ هاي استاذ انا يزيد. حكيت لك، انا الفرائض لا. تصليها لو انا لا؟ اللي موجودة في الكتب عندك هل ما باخذ تصلي فيها. الفرائض استاذ؟ لا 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 لا، انا صلاتي بيني وبين ربي. شنو هاي صلاتك بينك وبين صلاة ربك؟ صلاة صلاة يعني ما صلاة, صليت صلاة. هاي الفرائض لا، في المعروفة؟ صلة. لا لا، في صلة بيني وبين ربي. صلاة الصبح استاذ والظهر والعصر والمغرب والعشاء تصليها لو لا؟ جاوبنا بوضوح. طيب اعطيني اياها من لسان النبي. صلاة الظهر بدك اياني اصلي ومش موجودة حتى في لسان النبي زي ما بتتكلم اتبعوا اذا النبي انت والعطرة ومش اذا عارف انت ايش. اذا انت لا تصلي الفرائض. ما هي مش موجودة كمان. يا سيدي انا بدي اجي معك، هالكتب مش موجودة، مش موجودة في لسان النبي، زي ما هي مش موجودة في القرآن ومن لسان النبي المعلم مش موجودة. الآن أستاذنا يزيد، أنت قلت أنه أطيع سنة النبي، وهاي سنة النبي وصلت لنا هاي الفرائض، وأنت هاي الفرائض ما لا تصليها. لا، مش من النبي، مش من يعني أنت النبي. خجلت. لا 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 أنت لا، تخجل هي من عقيدتك. لا لا، هي مش من النبي، هي مش من النبي. اسمع لي، هي مش من النبي. هاي الصلاة اللي بتصلوها مو من النبي. أستاذ أعطيني يزيد، كيف. أريد أعطيني جواب كيف. بوضوح. أنت جوابي لا واضح. تصلي. جواب لا بوضوح، لا تصلي. يا أخي حتى أنا بالنسبة لي يا أخي، أنا صلاتي بيني وبين ربي. يا أخي أنت بدك تيجي مراقب علي كيف أنا بصلي؟ الآن سؤالنا الثاني لك، هل أنت نبي؟ أنا نبي؟ أنا بشر. نعم. أنا بشر إنسان. لعد من أخذت هاي ال يعني ما بينك وبين ربك، من أجتك يعني أستاذنا؟ صلة بيني وبين ربي، بذكر الله. أحسنت، يعني أنت إيه، نبي. بقى في امور بيني وبين رب العالمين. شو نبي؟ شو خصها؟ تقربي الى الله في كل شيء. انا بتقرب بالاعمال، بالحسنات، بالذكر الله، في كل شيء. هذا التقرب بيني وبين ربي. أستاذ، بدك هل تمنع النبي يعني بدك هل النبي تمنعني بدك تمنعني اتقرب الى جاوب يا الله؟ أستاذ. هل النبي إله؟ النبي اله؟ النبي رسول بشر ومات. أحسنت. طيب شوف يا اخي، شوف يا اخي الكريم، انا بالنسبه لي انا ديني واضح. انا باخذ في الموروث لا تقول لي أستاذنا، لا هل أنت إله أو ملك جبرائيل أو أنت نبي؟ انا نبي. انا انسان موحد في الله زي ما امر لي ربي.
قال لي صلوا، بصلي انا، قال لي اقم الصلاه، بقيم الصلاه. الكيف. ما قال لي كيفيه انت الصلاه. جاوب استاذ، انت جاوب قلت انا لست نبي وانما انا بشر، علما ان النبي هو هم بشر استاذ. هل النبي يا ليس اخي، انسان؟ يا اخي النبي بشر انسان، وصل الرساله والله سبحانه وتعالى اخذ وداعته، وانا بدي اقدس النبي، بدي اعبد النبي. الان جاوبنا استاذ، هل انت نبي؟ يا اخي ما انا قلت لك انا مش نبي، ارد لك اياها مش نبي. يعني انت هل يعني انت مو نبي استاذ؟ هل انت نبي؟ انت قلت مو نبي. مو نبي. جيد جدا. يا اذا من وين فهد، تاخذ استاذ؟ اذا من اين عرفت ان هذا القران من الله؟ من والله انا وجدت حالي لقيت القران جنبي، وابوي برضه لقي القران، وابو لقي القران. من عرفت من الله استاذ؟ ما هذا بعرف القران من عرفت انه من الله؟ قرأنا القرآن، ولما قرأنا هذا القرآن ووجدنا فيه انه اول شيء انا امنت بالله، اول شيء الايمان. استاذ امنت يزيد، انت قلت أم... النبي مات من 1400 سنه. ايوه صح طبعا، النبي مات ووصل لي الرسالة لاكمل وجه. الرسول وصل رسالته، ما عندي مانع. وصل رسالته استاذ، وصل رسالته حسب ما اللي هو تقول. وهو القرآن الكريم، والرسول كان المعلم في حياته، ما عندي مانع. احسنت استاذ. هسه انت تقول انا يعني اخذت هذا القران من ابي وابوي اخذ من ابوي، الان انت يعني تقلد مو ابوك اخذته من ابي، ما اخذته من وصرت ابي. تتبع يا ابوك. اخي انت كيف انا حكيت كل السنه احمد، والرواه والصحابه. انت كيف قولتني كلام. وصلها اليك؟ انت لا احمد، انت يعني قولتني هل انت كنت معه وسمعت منه؟ يا احمد انت قولتني كلام انا ما حكيته. لا، هل انت انا سمعت قلت، النبي؟ خليني اوضح لك، قلت لك انا سؤالنا واضح وجدت استاذ، جاوبنا لا عليه. لا لا لا، خليني اعيم الشبهه، كيف ثبت اعيم عندك الشبهه اللي القرآن؟ حطيتها هل علي. سمعت لا لا، القرآن من الله من بدي الوحي او سمعت من النبي؟ بدي اعيم الشبهه اللي حطيتها علي اول شيء، ممكن؟ انت حطيت تفضل علي استاذ، شبهه. جاوب كيف ثبت عندك القرآن؟ هذا طيب سؤالنا. طيب اول شيء اعيم الشبهه اللي حطيتها علي. يعني بتقول لي اني انا بتبع ابائنا واجدادنا. لا يا حبيبي مش انت هيك. قلت استاذ من لسانك، لا قلت انا ما حكيت هيك. جيت القرآن يمي، اذا انت من ايوه ابويا حلو. يمه وجدي همات وهكذا. مش القران اللي لقيني، مو انا لقيت القران كان موجود. استاذ انت قلت ثبت القرآن عندي من ابي. لا يعني هل ابوك قرآن؟ مو ابوي من يا اخي احمد، كأنك انت بدك تقولني كلام انا ما حكيته. هاي كل اللي على القصه سامعين انا شو حكيت. انا قلت لك انت حكيت استاذنا. لا انت مفهومك غلط، اصحح مفهومك. استاذنا الغالي، انا سالتك انت من اين عرفت هذا القران من الله؟ قلت انا قعدت يا عم سمعت حلو اليسار جنبه وهكذا. مظبوط. واحنا قلت لك انت تقلد. لا انا بحكي عن القران. انا ونثبت انت كل السنه والرواه والصحابه. يا احمد شو لي في تقليد ابوي؟ انا شو لي بتقليد ابوي هسه؟ بقول لك انا وجدت بهالحياه لقيت كتاب الله جنبي، كذلك ابوي لما وجد في الحياه لقي كتاب الله جنبه، كمان ابوه كذلك لما وجد في الحياه لقي كتاب الله جنبه. احسنت استاذ. يعني هل ابوك أنا هذا كلامي. انت من السنه؟ هذا من كلامي. السنة. ابوي سني ولا مش سني؟ نكرر عليك السؤال استاذ، هل انت نبي او انت جبرائيل او سمعت القران من النبي؟ احمد على فكره دير بالك، انت جواباتك مش واضحه ولا مفهوم عنها شيء. اسئلتي واضحه يا احترامي لك يا احمد ما عندك جوابات. انت حتى اسئله ما عندك اسئله. شو هالسؤال اللي بتسالني فيه؟ انت كل دقيقه انت نبي ولا مو نبي؟ انا انسان بشر، انا بني ادم، الله سبحانه وتعالى خلقني، وجدت كتاب الله القرآن جنبي. أنا يا أخي الكريم أنا بآمن في كتاب الله. أنا يوم الحساب الله سبحانه وتعالى بده يحاسبني على كتاب الله. الله يا أخي شو بدك في أبوي؟ أيضا وجد السنة جنبه يا أخي شو بدك في أبوي؟ وجدك وجد السنة جنبه. طيب هاي جدك وجد القرآن وثبتت السنة ثم ثبت القرآن عندي.
وضحت الفكره استاذ؟ لا وجدك انت وجد قلت الشيعي، انا وجدت وابوك القران جنبي وابوك ليه وجد حاله القران شيعي، جنبه. اسمعني استاذ وابوك ليه يزيد، حاله ببساطه شيعي. الفكره للاخوه المستمعين. سالناك هل انت القران مين تعرف انه من الله؟ هل انت نبي او سمعت من الوحي او سمعت من النبي صلى الله عليه واله وسلم؟ انت قلت انه ثبت عندي مين لقيت القران بجنبي وابويا لقاه بجنبه وجدي لقاه بجنبه. واحنا شو نقول لك؟ ايضا ابوك لقى السنه بجنبه وجدك وجد السنه بجنبه، وهكذا ثبت القران وثبتت السنه كما ثبت القران عندك. فاذا رفضت السنه فارفض القران، واذا ثبت القران ثبتت السنه. وصلت الفكره استاذ؟ تعبت يا احمد، يعني استاذ اسئله بديهيه المفروض انه لا انت توصل. تعبتني، ما يعني بنفس السؤال. انا سؤالي واضح، انا مأمور اني اتبع كتاب الله، انا ما الي بوجدت ابائي واجدادي يتبع. والان احنا ثبتنا لك انه السنه همات ايضا علينا ان نتبعها استاذ. استاذ يزيد لا تنصت، الله يجزيك الخير. استاذ يزيد الان السؤال الثالث لك، هل عندك القدرة على تفسير آيات القرآن؟ وهل كل الناس عندها القدرة على تفسير القرآن؟ جاوبنا استاذ يزيد. هل المفسرين عندهم قدرة على تفسير القرآن؟ استاذ سؤالي واضح، هل عندك القدرة على تفسير آيات القرآن؟ وهل كل الناس عندها القدرة على تفسير القرآن؟ جاوبنا. وهل المفسرين عندك المعصومين عندهم قدرة على تفسير القرآن؟ هل فهم القرآن مقدور لكل إنسان أو يحتاج إلى أكثر الناس شخص يفسر لهم القرآن؟ سؤال بديهي استاذ يزيد. سألناك هل عندك القدرة على تفسير آيات القرآن؟ وهل كل الناس عندها القدرة على تفسير القرآن؟ وهل فهم القرآن مقدور على لكل الناس أو يحتاج أكثر الناس لشخص يفسر لهم القرآن؟ جاوب لا تتهرب من الجواب. حلو. لا بجاوب. في آيات محكمة وواضحة اللي هي الحلال والحرام، وهاي الأمور هاي كلها معروفة. وفي آيات متشابهات، هاي مش ضروري أنت تخوض في هاي الأمور المتشابهات وأنت ما عندك علم فيها، عادي. خلص جاوبت؟ ما جاوبتنا استاذ. أنت عندك القدرة على تفسير آيات القرآن كلها؟ وهل كل الناس عندهم القدرة على تفسير القرآن؟ المعصومين عندهم القدرة على تفسير كتاب الله كاملة؟ جاوب استاذ يزيد. هل عندك القدرة على تفسير القرآن؟ وهل كل الناس عندها القدرة على تفسير القرآن؟ أحمد، إذا ما عندك جواب على السؤال اللي سألتني إياه ما تسألني هذا السؤال. أنت ما عندك الجواب أستاذ، وأنا جاي أسألك السؤال ولك الجواب. أصلاً أنت سألتني سؤال وما عندك جواب له، ليش تسألني هذا السؤال؟ أستاذنا، هل فهم القرآن مقدور لكل إنسان أو يحتاج أكثر الناس لشخص يفسر لهم القرآن؟ هسه سألتني سؤال واضح، قلت لي أنت بتتدبر، أنت بتفهم القرآن. شوف شلون انحصرت بزاوية؟ أنا حصرت بزاوية؟ أعطيني المعممين، أعطيني تفسير المعممين عندك. أنا جاي أسألك لك أستاذ يزيد، وبدي أشوف كل مفسر شو فسر. على فكرة طبعا أنت صعدت أول بداية بكل قوة ووصلناك إلى زاوية ضيقة. تعبان. لا أنا تعبان. أنا على فكرة دير بالك، أنا تعبت من أسئلتك، لأن أسئلتك مش واضحة. هسا أنت سألتني سؤال واضح، قلت لي إنك أنت عندك القدرة على تفسير كتاب الله القرآن الكريم. أنا بقول لك طبعا ما عندي القدرة على تفسير كتاب الله. هاي واحد. هسا بدي أرد لك السؤال نفس السؤال، بدي أرد لك اللي جاوبت، بدي أرد لك نفس السؤال. هل